يلو يلو الفتيات، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. البنات، مرحبا بكم عندي في la chaîne ديالي. اليوم كيف ما كنوعدكم ديما ان دائما كيكون فيديو جديد، عنوان جديد، فكرة جديده، او لا vlog جديد، او لا اي حاجة كنديرها معكم جديده. كيف ما قلت لكم البنات انني باقا مازال، حيت في la vidéo اللي قبل ما غنلوح هذا اللي قبل منه، كنت قلت لكم على واحد la vidéo عندي مسجلاه، مصوراه ودايره ليه المونتاج. هذاك البنات بقى على وعدي لاني غادي ن partager ه معاكم. ما كنشوف ماشي هي دابا، ماشي دابا الوقيته ديالو اللي خاصني نلوحها. باقي دابا حنا باقي مازال مبرزطين مع الادوات، مع الدخول المدرسي وهذه. قلت انا تنحيد عليا هادشي كامل ون partager ه معكم باش من نبغي نصور ال partie 2 نكون انني عندي شوية ديال الوقت. كيف ما كنقول لكم البنات، قبل ما نبدا هاد la vidéo، اليوم غيكون فيديو live، يعني ما غاديش ندير لا مونتاج لا والو. هادشي اللي كنقول لكم هو اللي غن partager معكم. غتسمعوا الصوت ديال العصافير تزقزق. كيف ما قبل ما نبداو la vidéo البنات، ما تنساوش les likes و les partages la vidéo مع الحباب ديالكم، مع الصحاب ديالكم، باش تكبر قناة ديال ايكي ستايل ونزيدو نكبروا هاد العائله. وما تنساوش البنات subscribe و les partages. ودائما كنقول لكم البنات، فضلا وليس امرا، كنتمنى انكم باش نكبروا هاد العائلة ونزيدو، حيتاش تبارك الله حنا غاديين في التقدم والناس انه la chaîne ديالي بدات كتعرف عند الناس. كنشكر الناس اللي كيتبعوني، كنشكركم بزاف لان نتوما عاطيني هاد الفرصة وعاطيني هاد، كنقول لكم مشجعيني باش انني نبقى نصور. انا البنات كنبغي ن partager معكم شي حاجة اللي هي تكون في نفس الوقت تكون زوينة وفي نفس الوقت انها تستافدوا منها. اليوم البنات la vidéo غادي يكون عبارة عن مشتريات الدخول المدرسي او الاستعداد الدخول المدرسي. البنات، قبل ما غادي نبدا معاكم هاد la vidéo، انا واخا عارفه ما كنبينش وجهي، ولكن لو كان، حيت انا كنشوف دابا وجهي، حيت قبل ما نبدا معاكم درت هاد ال crème solaire. عرفتي البنات، راه والله الا كيخلي واحد la brillance. وهذا البنات كنديرو ديال الليل، crème hydratante، حيت كانت la crème ديالي انا سالت ليا، mais دابا خديت وحده اللي غادي ن partager ها معاكم. والبنات، اي كريم hydratante كنبغي ناخذها، قبل ما كنجربها في الوجه ديالي كنديرها ديما مورا ودنيا، باش الا كانت داك ال pommade، هذاك الكريم او la pommade ولا ما غاديش توالم البشرة ديالي، انني ما كنديرهاش. اول حاجة البنات، خديت من موموسو، كنت خديت هاد la crème hydratante. صراحة البنات خطيره، زوينة زوينه، فيها vitamine B5. هيا باقا ما جربتهاش، انا يلا غادي نحلها معاكم. باش نوريكم la texture ديالها. انا عجباتني، كنت حاطين ال testeur، جربتها عجباتني، زوينه، حتى فرحه زوينة زوينة البنات. ما عرفتش تبان لكم ولا لا، la texture ديالها زوينه، خفيفة على البشره. هذه خديتها ب 49 درهم. زوينه، انا هذه عجباتني، زعما فيها B5، زعما كاين فيتامين زوين. خديت هذه من موموسو. واخا ديما كنقول لكم ما خصنيش نبقى ناخذ، ما خصنيش نبقى ناخذ، حيت عندي البنات عندي بزاف ديال les produits، ولكن شنو نقول لكم، ديما نقول لكم. هادو البنات كنت خديتهم من بيم، هادو ديال الوسادات، تنجربهم، ما عرفتش واش غادي يجوني في ال taille ولا لا. هادو الخديه ديالي، عرفتي الا جا غيجي زوين. شوفوا البنات كيفاش كيجيو زوينين، انا حمقوني البنات، شفتوهم زوينين زوينين، انا عجبوني. كاينين جوج كتلقاهم في سميتو. كاين واحد الشكل اخر هو زوين، ولكن ما غاديش يجيني انايا، ما هو انا عجبني، ولكن باش نديرو ما هذا ديال الخريف، فيه الفراشات، اللون فهمتي، فيه داك الالوان nude، انا عجبوني. خديتها ب 30 درهم. وخديت هادو البنات من 260، واحد ال magasin يلا حلات 260. خديت هذه ب6 دراهم، هذه اللي غنبدا ندير فيها les glaçons، فيها جوج، ربعة، فيها 8 les glacières. هذه خديتها ب6 دراهم البنات. شو كتعمروها بالماء وتقدري تسديها بحال ما هكايا وتخشيها في ال congélateur، تخليها حتى يوليو لك les glaçons. خديتها ب7 دراهم صافي. وخديت، لا باقي ماشي صافي، وخديت هذا. هذا ما عجبنيش، بغيت نبدلو بواحد ديال الزاج، قالك لا ما يمكنش. خديت هذا البنات باش نبدا ندير معاكم ال ice coffee ونديرو به هاد les glaçons، نديرو هنايا وباش نبقاو نشربو ice coffee ولا juice ونبداو نهضروا ولا نديرو داكشي اللي غادي ندير في la vidéo الجاي ان شاء الله باذن الله غادي يعجبكم. من نتعاود انا وياكم نديرو بحال هكا des vidéos هكا زوينين. المهم البنات، هذا كنت خديتو، نقول لكم الثمن ديالو، قسما بالله غتستغربوا، 7 دراهم. هذا 7 دراهم الثمن ديالو، 7، وهذا خديتو ب6 دراهم. دابا غادي ندوزو لواحد الحاجة اللي اي واحد دابا كيتجارى عليها، الله يحسن العوان الناس اللي عندهم وليدات بزاف. صراحة تقال هي الادوات. انا ما خديتش ادوات بزاف، خديت هاد bloc-notes، خديتها في هاد la couleur. انا كيعجبني ال rose، mais صراحة زوينه، تخليك تكتبي، تقراي، تسمعي بحال ما كان عندك. المهم انا عجباتني. كنت خديت وقيله واحد ستيلو، حتى نشوفو واش غنلقاه ولا لا. normalement خديتو. زوينة البنات، انا عجباتني، كتجي على هذا الشكل البنات. الثمن ديالها والله ما عقلت عليه بالله. انتم واش زوينة البنات ولا لا؟ راها زوينه، كتجي على هذا الشكل. وهذه الا كنتي كتكتبي ولا كتقراي شي كتاب وكديري الملخص ديالو، الا بغيتي توصلي فين زعما فين بقيتي، ها ما كاينين جوج ديال هاد بحال ديري partout، part 1، part 2. المهم هذا. وخديت هاد الستيلوات، صراحة زوينين، يعني عجبوني هادو. هادو خديتهم، الثمن ديالهم جد مناسب، قال 10 دراهم، 10 دراهم، واقيلا 10 دراهم. خديت اللون الاحمر. هادو فيهم، اش نجربو، فيهم ال brillant، هادو فيهم ال brillant، واعرين البنات، زوينين. اللي غتسولوني، فيه الاحمر وفيه الازرق، فيه البرتقالي، الاخضر، الاصفر والبنفسجي، فيه ستة الالوان. صراحة زوينة البنات، والله الا الثمن ديالو جد مناسب، 10 دراهم. وخديت واحد ستيلو، انا نشوفو، ما عقلتش، ما عرفتش فين حطيتو، ما عقلتش فين طرفتو، واش كنت كتبت به شي حاجه، ما عقلتش. وتقريبا غادي يكون اخر حاجة غنوريها لك في الفيديو، ولكن هاد الحاجة هي غادي تعجبكم. هاد la commande تقريبا طلبتها، شنو نقول لكم، شي دابا شهر كنت طلبتها، على 15 يوم وصلتني، ولكن ما وصلتنيش فين ساكنة انا، وصلتني لمدينة اخرى، ومن ديك المدينة انا غتوصلني la commande. ولكن تقدروا نتوما ديروا la commande نيشان. انا هاد الزيت اولا هاد ال produit هذا بالضبط اللي انا غادي ن partager معكم، شهادة حق، انا ما دايرة لا collab لا حتى شي حاجه. انا كنقول شهادة الحق ان هاد الزيت الناس اللي مجربينه قسما بالله كيقولوا لك عطاوهم النتيجة اللي خلف لهم الشعر، حبس لهم تساقط الشعر. انا قلت لما ناخذوش، وان السيدة اللي غادي تجمع لي la commande ديالي قالت بان هاد la commande من زعما شنو نقول لكم احسن commande وقيلا غادي تخرج، حيتاش ملي كيبقى هذاك التخاوك سميتو بحال هذاك الزيت كيزيد يطلق، وداك العشوب كيطلقوا في هذاك الزيت وكتعطي النتيجة زعما مدوبله. بالنسبة للبنات، هاي la commande، انا بدات كنجبدها، انا غادي نوريها لكم، حيتاش خديت انا وكنت قلت لواحد الدريه صاحبتي، قلت لها راه كاين واحد الزيت و باش ما شرحت ليها، قالت لي ما كرهتش انا تجيبي لي واحد وغنخلصك. صافي. صافي صدقت خلصت، ولكن livraison بحال خلصتها غير انا، صافي ماشي مشكل. انا جايبه جوج ديال les produits، ماشي مشكل. عندي هنا الروينه بزاف، درت روينه هنا روينه غير باش ما يعمرش ليا هنا الزيت الا تخلط. انا غادي نحلها قدامكم، هادي غنحلها قدامكم. هنا البنات واخيرا هذا فيه 10 زيوت للشعر، فيه زيت ارغان، زيت اللوز، زيت سمسم، زيت الخروع، زيت الصبار، نوار الشمس، الكوك، حبه السوداء، والاخرين ما باينينش مزيان، ما باينينش ليا مزيان. هذا فيه 10 زيوت، زوين، حتى ما غاديش ما بينيش ليا مزيان. كاين هذا، انا غادي نشوف اللي كيدار قبل الحمام وبعد الحمام. نحل الاخرى. البنات كيجي تا هو على هذا الشكل هذا. هذا كيدار قبل الحمام، ديريها شفتوا عرفتي كيبان لك، كنقول لكم خاسر. فيه ريحه زوينة. هذا هو البنات، هذا اللي غادي ندير قبل الحمام، وهذا اللي غادي ندير بعد الحمام. اما هادو الزيوت اللي شريت وغنبارطاجيهم معكم. العفو. وبالنسبة للبنات الزيت اللي صوبت انا قسما بالله حتى عطاني انا النتيجة. هذاك اللي مصوبه انا في الدار عطاني نتيجة. كنت هذا كومونديتو قبل ما نصوب انا الزيت، هي باش انا صافي صوبت الزيت قلت صافي صوبتو صورتو معكم، خليتو داك المدة ديال 10 ايام تقريبا. كل مرة كنحرك شوية باش يطلق هذاك الحبة السوداء والازير والثومه والفلفله، طلق هذاك يطلقوا داك الفوائد ديالهم في الزيت العادية. البنات هذاك جربته قسما بالله البنات عطاني انا النتيجة. اول حاجة حبس لي تساقط الشعر، كان حيت كان شعري كيطيح ليا، حبس لي شوية ديال ماشي بزاف، حبس لي شوية ديال تساقط الشعر، حيت يلاه بديتو تقريبا هذه 4 المرات اللي درتو ياك. القشرة حتى هي كيحبسها. وكيف ما كنقول لكم انا لقيت كادوم هو اللي ولمني، كادوم ديال الغسول هو اللي زعما هو اللي وافق ليا شعري. راه ما بقاش البنات غناخذ شامبون ناخذ ديال 50 درهم 70 درهم، لا انا خديت هذا اللي بالضبط عجبني جربته، حتى هو ما بقاش كيدير قشرة بزاف، واللي بقيت كنستعمل. ودابا غادي نستعمل حتى هاد الزيوت. بالنسبة غتقولي دابا انت عندك هذاك الزيت وعندك هذا، دابا اذا شنو اللي غتقدري ديري؟ انا واحد بحال مثال هذا غنديرو في الدوش اولا في الحمام هذا، والزيت اللي صوبت انا اولا نديرو هنايا. انا نقول لك حيت الاخر ملي كنديرو ملي كنمشي الحمام كيبقى مع السخونيه الزيت كيبقى يطيح على الجسم ديالك، الجسم ديالك كيولي بحال مدسم. دابا هذاك ديال اللي صوبت انا في الدار هو اللي غادي ندير في الدار، وهذا هو اللي غادي نشقق به شعري، ندير به التشقيقه وغادي نمشي للحمام. هنا قال لك المدة ديال ساعة، انا غنديرو وغادي نمشي للحمام. هي ديك في الوقيته اللي غنبغي نغسل شعري هي هذيك، غادي تقريبا نقول ساعة ونص ساعتين لا ربع مزيان غادي نديرو وغادي نجي. بالنسبة الا درت هذا والحمام غادي ندير هذا، والسيروم ديالي بطبيعة الحال غادي نديرو. غنبغي نشف شعري، غنبغي نصوب شعري، غنخرج من غير من la douche، غنعرف راسي الغدا غادي نعاود ندوش، غادي ندير غير السيروم. انا كنقول لكم باش تعرفوا حتى les produits ما غاديش نضيع لا هذا ولا هذا. والنتيجة البنات انا غادي نقول لكم النتيجة. كنتمنى ان la vidéo البنات يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش les likes و les partages، ودائما كنقول لكم ما غاديش نبخل عليكم الفيديوهات، ودائما الجديد، عنوان جديد، فكرة جديدة، vlog جديد، اي حاجة جديدة. la vidéo ديال اليوم كان هو الاستعدادات ديال الدخول المدرسي او المشتريات ديال الدخول المدرسي، ولكن البنات باقي مازال غادي ندير معكم التحضيرات ديال النهار الاول ديال المدرسة اولا ديال التكوين. بالنسبة للبنات انا غنخلي la vidéo هنايا وحتى la vidéo الثاني، وغادي نشرح لكم بالضبط اشنو كنقرا واشنو اشنو درت. البنات، انا هاد la formation اللي غادي ندير ان شاء الله باذن الله، انا بالنسبة لي انا عجباني وكتزيد في المجال المهني، كتعطيك فكرة في فرص الشغل، كتكوني عارفه اشنو عندك، شنو ما عندك، شنو اللي من حقك، شنو اللي ماشي من حقك. غير بالنسبة انت كتكوني عارفه واحد تقريبا، نعطيك واحد 90% ولا 80%، كتكوني عارفه، غتعرفي النظام الداخلي ديال هذيك البلاصة اللي غتخدمي فيها، soit magasin، soit شركه، soit غديري نتيا غديري كمشروع ديالك، كيفاش ملي خصك تبداي. ومن هنا البنات عندي بزاف ديال الافكار، وخليوني هنا حيت غنبدا نبرول وما باغاش نقول كلشي دابا، حتى نخلي لكم في la vidéo الجاي. ان شاء الله غادي ندير معكم التحضيرات، نوجدوا معكم الحقيبة ديال المدرسة اولا ديال التكوين او ديال الجامعه. انا نديرها حقيبة وغادي، المهم الناس اللي كيقراو في الجامعة عندهم تكوين هما اللي غيليقهم، اللي غادي يوالمهم هاد la vidéo. الناس ديال المدرسة غادي يوالمكم، ولكن ماشي كلشي خصكم ديوه معاكم. اللي غن partager معاكم، نوريكم من شنو غنلبس، الميك اب اللي غادي ندير، الميك اب اللي غادي ندير ديال الجامعة اولا ديال التكوين اولا ديال المدرسه، وغادي نشارك معكم ونخليكم معايا باش ما نحرقوش المراحل. وكنتمنىكم انه la vidéo نال اعجابكم، غادي نعاود نقولها المرة الثانيه، وما تنساوش البنات les likes و les partages باش نكبروا القناة ديال ايكي ستايل، ونتلاقاو في la vidéo الجاي ان شاء الله. هاد la vidéo ما طولتش عليكم ولكن عطيتكم بزاف، حيت خداني الوقت بزاف ديال الزيت انني شرحته لكم، والمشتريات اللي وريتكم كانت دغيا، زعما كاين نخاف نزربن. وما تنساوش نتلاقاو في la vidéo الجاي. bye.